السلام عليكم حبيباتي وصحاباتي، ومرحبا بكم في حلقة جديدة من بنينة تيفي. واليوم نقدم لكم طبيطات معمرين بصدر ديال الدجاج. كنحتاج في هاد الوصفة هادي جوج زليف ديال دقيق الفورص، زلافه وحده ديال دقيق الفينو، قرعه محكوكه، بصله مشلوضه، قزبر ومعدنوس، فلفله حمراء مقطعه، فلفله خضراء مقطعه، وخيزو محكوك، والصدر ديال الدجاج قطعناه بهاد الطريقة هادي. بالنسبة للعطريه اللي نحتاجو، عندنا التحميره وخرقوم، شوية ديال الثومه، الكمون، سكينجبير، الملحة، البزار والعطريه ديال الكفتة. نبداو اول حاجة بالدقيق. كنجيبو دقيق الفورص، كنحطوه، كنغربلوه شوية علينا. كنزيدو الزلافه الثانية ديال دقيق الفورص، كنزيدو عليها دقيق الفينو حتى هو كنغربلوه. كنحاول نطيب العجينة باش يستافدوا من البنيتات اللي يلاه طالعات ومقبلات على الزواج، باش يستافدوا، باش يعرفوا كيفاش يديروا العجينة وكيفاش يديروا المراحل كاملة بالتفصيل. بعد ما درنا الدقيق الفينو والدقيق الفورص، كنزيدوا عليهم شوية ديال الخميره وشوية ديال الملح وكثير من الاسرار ديالي. كنضيف معلقه ديال العسل باش البطبوط كيجي محمر وكيشهي. نبداو على بركة الله. كنضيفوا الماء، ما كنكثروش بزاف باش العجينة ديالنا ما تجيناش مرخوفه بزاف وتخلينا نعركو معاها. بعد ما كتجمع لينا العجينة ديالنا كنحاولوا ندلكوها مزيان. عندنا سالينا من الكيك، كنديروها في شي اناء وكندهنوها مزيان بالزيت. وكنمشيو نوجدو الحشوه ديالنا. كناخدو نص كاس ديال الزيت، كنضيفو عليهم البصله باش تقلى، وكنبقاو نحركو بحال هكا تتقلى مزيان. وكنضيفو عليها قزبر ومعدنوس، كنضيفو الكرعه وخيزو والفلفله، جميع المكونات كنضيفوهم في حفه وحده. كنبقاو نحركو باستمرار. من بعد كنجيبو صدر ديال الدجاج حتى هو تنضيفو على هاد الخليط هذا. دابا كيجي دور العطريه، تنديرها حتى هي كاملة في خطره. نستمروا في التحرك حتى كطيب الحشوه ديالنا مزيان تدخل على الطياب. من بعد كنرجعوا للعجينه ديالنا بعد ما خمرات حتى هي، اللهم بارك. كتشوفوها كيفاش خمرات، كنجبدوها من هاد الاناء هذا اللي درناها فيه بعد ما طلعت الحجم ديالها. ودابا تنبداو نقطعو فيها بحال هكا قطع صغيرة. حاولوا نخليو قطع يكونوا نفس الحجم. كنبقاو على هاد الطريقة هادي كنكملوا الكمية اللي عندنا. من بعد كنجيو نبداو نديروها كويرات بحال هكا، كنلولبوها بهاد الطريقة هادي حتى كنكملوا الكمية كاملة اللي عندنا، وكنخليوهم يرتاحوا، كنغطيوهم يرتاحوا شوية. من بعد دابا كنجيو كنفرشوا الدقيق وكنبداو نعمرو بالحشوه. بعد ما شدينا الحشوه قسمنا الاجزاء على حساب الكويرات اللي عندنا ديال العجينة. كنحطو بحال هكا، كل وحده كتمشي بهاد الطريقة هادي. وباش كنجمعوهم بهاد الطريقة هادي، كنبداو نجمعو بحال هكا، وفي الاخر كنلولبوها بيدينا مزيان وكنحطو. بعد ما سالينا كلشي في التوليب وعمرناه بالحشوه، دابا كنبداو نقرصو. والتقراص كيكون بهذا الشكل هذا، واخا كتبان الحشوه كتخرج من العجينة ماشي مشكل. كنستمروا. من بعد كنحطوهم في المقله. وفي الاخر حباباتي كنحصلوا على 7 ديال الطبيطات معمرين بستوره ديال الدجاج، اللهم بارك. كيجيو كيشهيو، نحلوهم من الداخل باش تشوفوا كيفاش يجي. حتى من الداخل تيجيو عامرين وطايبين مزيان وكيشهيو. حتى لهنا كنكونوا وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنساش تابونا عندنا في القناة ودير j'aime وتخلي لنا تعليق فيه الاراء ديالكم او لا اقتراحاتكم فما بغيتو نوجدوا لكم في الحلقة الماجيه.